شربت. يلا world record. عملوا كثير. بس ما حدا راح يعملها قد ما انا بعملها. تقريبا يعني ما بعرف هلا كم minute. يلا انا qualified. خليني بس اعد كم minute الهي.